السلام عليكم، انا مريم. مرحبا في الويت سوما. اذا قررت ندير دابا الفيديوهات بالدارجه مباشره معكم، والحصه اليوم غادي تكون سهله وبسيطه سامبل. غنديروها باش نجبدو شويه ولقاو الراحه ديالنا. عندي بطانيه هنا، ولا بغيتو يمكن لكم تستعملوا فوطه ولا مخده تجلسوا عليها، وغنديرها انا من تحتي هكا باش نتهز شويه وغنكون مرتاحه هكا جالسه مزيان. وغنبداو نشدوا عينينا، لقاو البلاصه اللي لقيتوا فيها الراحه ديالكم وشدوا عينيكم. في بدايه الحصه تنبغي ناخذ شي وقيته باش نشد عيني ونتنفس ونركز على الداخل تاع الجسم ديالي. وتنتوما غديروا نفس الحاجه، غتشدوا عينيكم وغتركزوا على الداخل، تحسوا بالاحاسيس اللي كاينين في الجسم ديالكم باش تشوفوا كي دايرين اليوم، كي دايره الطاقه ديالكم، كي دايره الحاله العاطفيه ديالكم، كي دايره الحاله العقليه ديالكم. وايضا تنخليو الوزن ديالنا يهبط لتحت للارض. ودابا غنحلو عينينا وغنبداو نحركو كتافنا، نديرو دائره، نحركوهم بشكل دائري هكا من القدام للور، ومن بعد نمشيو للجهه الاخرى من اللور للقدام. شويه عليكم، خذوا وقتكم وتنتنفسوا دائما من النيف، من المنخار. واخا دابا غنهزوا يدينا لفوق للسما ونشوفوا يدينا، ومن بعد غنهبطوا يدينا لتحت. وعاوتاني غنديروها نفس الحاجه، هزوا يديكم للسما للفوق، شوفوا يديكم، من بعد حلوا دراعكم وجيبوا يديكم للارض. اخر مره تنفسوا مزيان من النيف وطلقوا يديكم للارض. دابا غنجيبوا يدينا اليسريه للفخذ اليمني، واليد اليمنيه غتجي للور. غنحسوا بالعمود الفقري ديالنا طويل مزيان، من بعد غنبداو ندوروا اللور بشويه بشويه، جايين من التحت من الكرش وحنا طالعين، من بعد للصدر للكتف، واخر حاجه غتكون هي الوجه ديالنا ولا الراس ديالنا. وغنجيبوا النظره ديالنا للور اذا قدينا، ولا للجنب شي شويه. نفسوا مزيان ومن بعد غنرجعوا للوسط ونمشيو الجهه الاخرى. اليد اليمنيه على الفخذ اليسري واليد اليسريه للور. تنفسوا مزيان، طولوا الظهر ديالكم، العمود الفقري مستقيم، وغنبداو ندوروا اللور من التحت من الكرش وحنا طالعين للصدر للكتاف، واخر حاجه هي الراس ولا الوجه ديالنا اللي غيجي شويه للور. شهيق وزفير، ومن بعد رجعوا عاوتاني للوسط مزيان. من هنا جيبوا اليد اليمنيه للارض، هزوا اليد اليسريه للفوق، ومن بعد بداو تميلوا للجنب هكا،
رخيو كتافكم، الفك حتى هو مرخي، نفسو مزيان، ومن بعد رجعوا للوسط ونجيو للجهه الاخرى، اليد اليسريه للارض ونهزو الذراع اليمني، ومن بعد نمشيو للجنب اليسر، تنفسوا مزيان، الهواء داخل من النيف، رخيو الكتاف ديالكم، ومن بعد عاوتاني نجيو للوسط. دابا غنجيبو رجلينا قدامنا، ممكن لكم تبقاو على المخده ديالكم ولا داك البطانيه ولا الفوطه ديالكم جالسين عليها، وغنجيبو دابا رجليكم وغتلاصقوهم، هاد الجهه الداخليه التحتانيه تاع رجلينا غتجي ملاصقه، غنلاصقوا رجلينا وغنقربوا رجلينا لينا، ومن بعد غنقبطوا رجلينا هنا في الشوفيه في لا شوفي، غندوروا الكتاف اللور وغنحلوا الستر مزيان. ودابا حنا تنجبدوا على رجلينا وفي نفس الوقت تنحلوا الستر، الظهر ديالنا طويل مستقيم. ودابا غنشدوا عينينا شي شويه، اذا تنحسوا بالعمود الفقري ديالنا طويل مستقيم، وفي نفس الوقت تنخليو الوزن ديالنا يهبط للارض لتحت. نفس عميق، ومن بعد حلوا عينيكم وغنبعدوا رجلينا شي شويه لقدام، ولكن غنخليهم ملاصقين. ديروا يديكم على ركابيكم، ومن بعد خذوا نفس عميق من النيف وبداو تمشاو لقدام شي شويه بيديكم باش تجيبوهم على رجليكم ولا صبعانكم، وغنتنيو الجسم ديالنا هكا، نزيدو القدام كي بحال غنكوروا الظهر ديالنا شي شويه ماشي بزاف، وغتبداو تحسوا بالتجباد ولا الشد في رجليكم هنا في الداخل تاع الفخذ، وممكن ايضا هنا في اللور في المؤخره. وغير تنفسوا مزيان، غير خذوا النفس عميق من النيف مع الشهيق والزفير. ما تفرصيوش، الا جاتكم صعيبه هكا ارجعوا شي شويه الفوق ولقاو الراحه ديالكم. تصنتوا الجسم ديالكم، هو غيقول لكم واش ممكن لكم تزيدوا اكثر هنا كي بحالي دابا ولا قل. وتنفسوا مزيان، بقاو الوضعيه اللي مرتاحه لكم. رخيو راسكم وتنفسوا، الكتاف مرخيين، العنق حتى هو خليوه يكون مرخي. ومن بعد غنمشيو نجلسوا بالظهر ديالنا طويل مزيان. ودابا غنجيو نزيدو الوضعيه جديده. حيدوا داك البطانيه اللي عندكم ولا داك الفوطه وديروها للجنب، وغتجيو ديروا يديكم وركابيكم على الارض كي بحال شكل طاوله طبله. ودابا غنبداو نجيو للجنب مع راسنا والمؤخره ديالنا على اليمين، ومن بعد للجنب الاخر اليسار. غنمشيو للجهه ومن بعد الجهه الاخرى، اليمين واليسار.
اخر مره اليمين واليسار، ومن بعد نجيبو الوسط وغنجيبو ركابينا نحلوهم مزيان وغنلاصقو صباعنا تاع رجلينا، ومن هنا غنبداو نجيبو النص ديالنا للارض باتجاه رجلينا، وغنجبدو دراعنا القدام، يدينا ملاصقين مع الطابي مع لو طابي دو يوغا، وغنحطو راسنا على الارض هكا، الجبهه ديالنا محطوطه على الارض، ونتنفسو مزيان. ولا جاتكم هاد الوضعيه هكا صعيبه وما قديتوش تحطوا راسكم على الارض، يمكن لكم تجيبوا يديكم وتحطوهم هكا وحده من فوق الاخرى، وتحطوا الجبهه ديالكم على يديكم، غتجي سهله شويه. ونفس الحاجه تنتنفسوا وتنجيبوا الهواء للظهر ديالنا باش نمدوه شويه ونرخيوه، شهيق زفير، تنفس من النيف. ومن هنا ولا كانوا يديكم هكا وحده من فوق الاخرى غتجيبوهم من قدامكم وغبداو تحركوا يديكم للجهه اليمنيه. دابا تنجبدوا مزيان الجنب اليسري تاع الجسم ديالنا، وتنتنفسوا نفس عميق، ومن بعد جيبوا يديكم الوسط وغنمشيو للجهه الاخرى. ولا كان داك البطانيه حيدوها باش يكون عندكم البلاصه، وجيبوا يديكم ديروهم دابا على اليسار، وحنا دابا تنحسوا بداك الجبال داك ليتيغمون في الجهه هنا اليمنيه. وتنتنفسوا مزيان من النيف، مزيان. وغنجي عاوتاني الوسط، وبداو تحركوا شي شويه الحوض ديالكم من الجنب للجنب باش تحسوا بالظهر ديالكم كله تتحرك بحال شي موجه من اليمين لليسار، غير باش نلقاو داك حركه لينه في الجسم ديالنا فلويد. ومن بعد غنوقفوا غنكملوا هاد الحركه، وغنجيبوا ركابينا نلاصقوهم، وغنجيو نجلسوا هكا على رجلينا. ولا جاتكم هاد الوضعيه هكا صعيبه، يمكن لكم تاخذوا داك الفوطه ديالكم ولا داك البطانيه طويوها وغديروها من تحت المؤخره ديالكم على رجليكم باش تجلسوا عليها هكا، وغتجي شويه سهله، غتهزكم شي شويه مزيان. ودابا شنو غنديروا؟ غنوليو نحركوا الجسم ديالنا للجهه اليمين، غنخلي ركابي للقدام، ولكن غنبدا ندور هكا عاوتاني كي بحال اللي درناها في الاول، من الكرش ومن بعد الصدر ومن بعد الكتف، واخر حاجه هي الوجه ديالي ولا النظره ديالي اللي غتجي شويه اللور. ولا ما قديتش نجيبها اللور كومبليتمون، غير شويه، لقاو الراحه ديالكم، ما تفرسيوش. تنفسوا مزيان، نفس عميق، ومن بعد رجعوا الوسط ونجيو للجهه الاخرى. يمكن لكم ديروا يديكم اليمنيه على الفخذ اليسري، وغنبداو ندوروا من الكرش من بعد الصدر للكتف، واخر حاجه
هو الوجه ديالنا اللي غيدور حتى هو اللور الاتجاه اليسر. ومن بعد نجيو الوسط وغنخليو يدينا هكا على فخادنا، غنخليو الظهر ديالنا مستقيم وغير غندورو الوجه ديالنا للجنب وللجنب الاخر، اليمين واليسار. عاوتاني اليمين واليسار اخر مره باش تجبدوا شي شويه العنق ديالنا مزيان. ونجيو الوسط. من بعد هنا تنفسوا مزيان، طلعوا دراعكم للسما، وهنا جيبوا اليد اليمنيه لاتجاه الارض وبداو تميلوا اليمين. غنديروا هاد الحركه هكا للجنب on se penche vers la droite، ومن بعد الوسط، ومن بعد نمشيو لليسار. اليد اليسريه غتجي للارض، غنهزوا اليد اليمنيه للسما وغنجيو للجنب هكا لليسار penché vers la gauche. ومن بعد نرجعوا للوسط، حيدوا داك البطانيه ولا الفوطه وديروها في الجنب. ودابا ديروا يديكم على الطابي و صبعان رجليكم غطويوهم هكا، وغنجيو نهزوا المؤخره ديالنا للسما باش نديروا وضعيه ولا وضع الكلب، شيان تيطامبا. وكيف شفتوا معايا انا تنتني ركابي، الركبه اليمنيه ومن بعد اليسريه بشويه بشويه باش نجبد العضله تاع رجليا مزيان. وفي نفس الوقت تندفع بيديا اللور باش نجيب الوزن ديالي للسما، كي بحال اللي غنهز النص ديالي للسما للسقف. تنفس مزيان من النيف، ومن بعد شوفوا القدام، تنيو ركابيكم بجوج وبداو تمشاو باش تقربوا رجليكم ليديكم ويديكم من رجليكم. وغتخليو هنا ركابيكم تنين مزيان، وغتجيبوا يديكم على المرفقين ديالكم على لي كود، وغتطلقوا الراس ديالكم وتنفسوا. وبشويه بشويه غتلقاو هاد الحركه هكا جايه من الجنب للجنب، اليمين واليسار. انتي بيرسومون، حركه خفيفه. خذوا تنفس عميق من النيف، ومع الزفير طلقوا يديكم وغتبداو تكوروا الظهر ديالكم باش تجيو توقفوا مزيان، توقفوا على رجليكم مع الظهر ديالكم والعمود الفقري ديالكم مستقيم طويل. ومن بعد باش ملي تلقاو داك الوضعيه بالظهر مستقيم، خذوا وقيته غير باش ما تدوخوش، باش تنفسوا. وغنكملوا هنا. غتبقاو في نفس الوضعيه في نفس الشكل برجليكم هكا محطوطين على الارض، وجيبوا يديكم لاصقوهم هكا وحسوا بالقلب ديالكم تيضرب. غير حسوه واحد دقيقه ولا جوج، وغنكملوا هنا. شكرا بزاف، وغنشوفكم المره الجايه. الى اللقاء، باي، بسلامه.